قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا بني، إنك ستساق إلى العراق، وهي أرض قد التقى بها النبيون وأوصياء النبيين. وليه الإمام المهدي عليه السلام: ليندبنك صباحا ومساء. وقال: وليبكين عليك بدل الدموع دما. قال الإمام الحسن عليه السلام: لا يومك يومك يا أبا عبد الله، يزدلف إليه فيه 30,000 رجل، يزعمون أنهم من هذه الأمة، فيقتلونك وينتهبون ثقلك ويسبون ذراريك. العبرة: قتلت مكروبا، وحقيق على الله، أي لا يأتيني مكروب قط إلا رده الله وقلبه إلى أهله مسرورا.